كنضربو، تنديرو بحال تنعمرو على جوج دقات، بحال كنخدمو هاد الثنائية كنخدمو بربعه دقات. هانتوما الاولى جوج، الثانية جوج، بحال هكا، وتنخدمو الفوق بحال هكا، تنعاودو نضربو. المهم انا كنزرب لكم في الخدمة على حسب، حيت انا خدمت لكم ف la chaîne، حاطه لكم الفيديو. بالنسبة اللي بغات تبدا الفيديو من الاول دوز الفيديو الاخر، ولا تفهم غير من هذا راه غتفهمي الدقات كيفاش كيتخدموا. وانا غادي نوريك كيفاش ديريها بجوج ديال الالوان. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. وبالنسبة للبنات ما تنسوش الاشتراك عندي، وما تنسوش j'aime، كومونتيرات. المهم بزاف الناس مابونيو في la chaîne ولكن ما تيشاهدوش الفيديوهات. كنتمنى منكم تدخلوا وتتفرجوا في الفيديوهات ديالي اللي كنلوح، ونتمنى يعجبوكم. يلا المهم احنا دابا خدمنا الثنائية، وريتكم كيفاش كنبداو الثنائية وكيفاش كنصايبو، ولكن بالزربه ماشي بالشرح. الا بغيتو تفهموا اكثر كيف ما قلت لكم غادي تشوفوا الفيديو. دابا غادي ندير الخيط، دابا غادي نصيب معكم هاد المسافة. غادي هنا من هنا غادي نديرو الخيط، كنديروه في الدقة الاولى. شوفوا معايا مزيان، كنديروه في الدقة الاولى الخيط بحال هكا، كنرجعو نصيبو في الدقة بحال هكا باش ما تبانش بزاف. المهم هذه هي، كنعاودو نديروه في الدقة الفوقانيه بحال هكا. هانتوما وكدي نديرو الخيط هكا، وغادي نعمرو عليه الاولى الثانية الثالثة. هانتوما البنات كتولي ملاقيه، نتوما ديرينا ملاقيه ونفس الوقت راه خدمة اللي في الوسط بالزربه كتطلعوها. هانتوما بحال هكا غادي نديرو الخيط في الوسط بحال هكا، غادي دائما غتخرجوا الخيط في الجنب ديال الخدمة. هانتوما بقاو معايا، هي هاد الاولى كتكون شوية مزيره، الدقة اللي كتكونوا خدمتوا فيها نتوما ما تزيروهاش باش تقدروا تخرجوا الخيط بسهولة. ها نتوما نخرجوا الخيط الثاني من هنا وتنديروا هكا، كنعمروا الاولى هانتوما الثانية الثالثة بحال هكا حتى نخدموا الخدمة ديالنا هكا. شوفوا كنضربوا الخيط بحال هكا، نتوما باش نعاود نرجعوا نفس البلاصة باش ما نبقاوش نرجعوا في نفس الدقة بحال هكا. صافي وحنا كنبداو نعمرو نتوما الاولى الثانية البنات الثالثة. نفس انا تنقول البنات والناس تيقولوا لي ما تبقيش تقولي البنات حيت كلشي كيتفرج فيك. اللي تفرج مرحبا به. بالنسبة للبنات ولا الاولاد كلشي تيخدم، هذه خدمة من الناس المهم خدمة تيترزقوا من الله، تيدخلوا من المصروف ديالهم، هذه راها خدمة. بالنسبة للرجال ولا البنات راه هاد الخدمة تيخدموها رجال وبنات، ماشي غير العيالات ولا البنات ولا هذا هما اللي تيخدموها باش كيديروا، هذه تيخدموها بنات وولاد. راه كاين واحد الخياط مشهور كيدير راندا. زهير في اليوتيوب، ما شاء الله عليه، كيحط موديلات جداد وبزاف الناس كيتفرجوا فيه وكيتعلموا منه. بالنسبة للخدمة راه تيخدموها كيف ما قلت لكم رجال وعيالات، ماشي غير العيالات اللي تيخدموا. ونتمنى من الله يعجبكم الفيديو. هانتوما هذه هي طريقه الخدمة. هذه راه كتجي ولا اروع في الوسط ديال الجلابه، كتجي غزاله. هانتوما شوفوا معايا. هي بالنسبة للتليفون ما تيصورش مزيان، ما تتبانش لكم كيف ما كتديروها عن مباشر. هانتوما المهم ما تنسوش الاشتراك في القناة ديالي، والناس الجداد مرحبا بكم. وبالنسبة للفيديو نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. هانتوما راه الطريقة سهلة وبسيطة بزاف كيفاش تخدموا الملاقيه الثنائية. هانتوما البنات الملاقيه الثنائية بجوج الوان راها كتجي غزاله. المهم انا غنحط لكم الفيديو، ونتمنى تدخلوا وديروا اشتراك في هذا الفيديو وتدعموني، وشكرا لكم بزاف وبسلام عليكم الى الفيديو اللي جاي ان شاء الله.